نعرفش الجزائر، انا مغربيه. ما تدخلش روحك، تدخلش روحك، تدخلش روحك، تخدمي على روحك. ما نخدمش على روحي، انا تبت. عيطي لادم دوك ما يفرطش. واش راه الطاهر؟ الطاهر يولي كالكلب. Mais انا باش نقعد نبكي عليه؟ ما نبكيش عليه. غودي مشي غودي، واش معناتها مشي غودي؟ معناتها مشي تقودي. جملتيها مخلوقه. مشي قودي، كتبيها بالقا. لا نقول مروكيه، نقول لكم علاه نقول مروكيه، parce que علاه بنات الجزائر ماشي لازم يخرجوا بنات يشوهوا الصورة تاع الجزائر. حاب وحده كيما انا شوه الصورة تاع الجزائر؟ مهبول انت. اللي يقول عليا جزائرية انا قعرو. الجزائر مشهورة ببنات طبيبات أستاذات، مش مشهورة بالقحبات. لا أشرف الجزائر. مغربية. ربي يشفي جميع المؤمنين. مليحة يدعو. والله لعب تحدي، والله ما توزين. هلا هلا، تحدي.